العائلة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا سمحتوا لي غنبقى نعيطكم العائلة من هذا القناة هذه. كنت خارج وقلت من ناقص ما خارجش، ولا من بعد عاد نخرج. ضروري ننزل لكم واحد الخبر مهم جدا مهم جدا ليكم، ولكن عندي لكم واحد الشرط. الله يجازيكم بخير. اللي كيعرف يوري اللي ما كيعرفش. كاين الناس ما كتعرفش في هادشي د الانترنت وهادي، ما كتعرفش. اللي كيعرف يوري. اللي تبغي راسك بغيه واحد اخر. كنا هضرنا على القضيه ديال التعاقد، لي كونطرا. اسبانيا غادي تكونتراتي الناس من المغرب، ياك؟ وراه كاين شركات حاليا طالبين الناس في المغرب. كاين شركات في الفلاحه وفي مجالات اخرى خدامه ديال الديور وفي لاسونسور، والقادم افضل. تبعوا معايا هاد الفيديو، واللي ما كيعرفش اللي كيعرف يوري اللي ما كيعرفش. شوفوا الاخوان والاخوات، ساهل. انا نجيبكم المعلومه وانتوما كافحوا عليها، جريو موراها. اللي غيجري من رزقو راه غادي يجبرو. اجيو هنا عملوا انا باك. هي الاولانيه بوان اورش، هذه ديال المغرب. نحيدو هذه، ردوا بال معايا. غنمشيو للاولانيه، غتخرج لكم لاباج ديالها. راكم عارفين، طلقوا يدكم في هادشي. بقاو تدخلوا اللي ما كيعرفش يبقى يدخل، يطلق يدو. واللي كيعرف يوري اللي ما كيعرفش. شوف، راه تقريبا علينا 9993 ديال فرصة عمل اللي كاينه اونلاين. ها شوفوا معايا التاريخ، 7 ها هي 7 جونفي. شوف 9939 ديال لي زوفر دو بروا. وراه كاين شي ما نعرفش مليون وشي حاجه ديال السيفيات اللي منزلين. شوفوا معايا الجمعه 7. هنا عندنا لاكوي والاستقبال، هي لاباج الاولانيه. هنا عندنا لي زوفر دو بلوا، عروض العمل. هذه المجال الشخصي لاي واحد. هذه نصائح وارشادات، كاين بالعربيه وكاين بالفرنسي. هنا كاين كونتاكت بمن تتصل. طلقوا يدكم في هادشي، الله يجازيكم بخير. هنا اكسي امبلويور، هنا الدخول ديال لومبلويور ديال اللي غادي يخدمك. غنبرك عليها، غنكليكي عليها. غادي تجيو لنا هنا قوانين. هنايا كلشي بفرونسي. عمل جاكسيبت. هنايا عمل سويفون. هنايا انا كنت فتشت بكل صراحه. انا كنت فتشت بما اننا في المغرب كنهضروا بالفرنسي، ما غنعملوش اسبانيا، غنعملو لاسباني. هنايا جي هنا غنعملو غوشيرش. انا دخلت قبل بصراحه. شوفوا الاخوان والاخوات، شوفوا كاين العروض العمل اسبان. ها هما اونتربريز اسانسوريس، هذه ديال المصاعد ديال لي زاسونسور. كاينه لاسبان، ها كاينه واحده. هذه ديال ويلبا. هذا اغلبيه هاد ويلبا والميريا وكذا كتكون ديال الفلاحه. ولكن انا غير بغيت نوريكم بان كاين هذه ويلبا، هذيك فلاحه. ها هما كاينين عروض ديال العمل. هذه في الصفحه الاولانيه. نجيو الصفحه الثانيه. هذه ماشي الفلاحه الاولانيه ديال المصاعد. بقاو تدخلوا طلقوا يدكم. اللي كيعرف يوري اللي ما كيعرفش. شوف هنايا اسوسياسيون اسبانيول لاسباني. ها هي كاين عروض عمل لو فيزون. ها هي لاسبان. ما عرفتش بالضبط هادو، ما بقاليش الوقت ندخل نبحث ديالاش تاع انت لاسبان. انا اللي بغيت نقول لكم بان هادو لي زومبلويير اللي كيفتشوا على اليد العامله بالمغرب، سواء في الصفحه الاولى او الصفحه الثانيه، ماشي غير الفريس او الفلاحه. هذيك الاولى ديال لي زاسونسور، هادو دخلوا نتوما عمل سوسيتي فيزون لاسبان. غتعرف ديالاش، غتفتش عليها.
شو هنايا كيقول لهم اذا كنتي امبلويير عندك الشركه وبغيتي تخدم الناس كتبرك على هذا الرابط هذا. ها هو كاين الميناج، كاين الخدامي ديال الديور. ميناج هو الديور، يا اكتيفيتي دي ميناج. شوف ها القانون ديال الشغل ديالهم وكلشي. شو ها نديرو هيدا حنا سويفو. اللي بغيت نقول لكم الاخوان والاخوات بان العروض العمل كاينين. انا شفت بان فحال الخدمه ديال الديور وهذيك ديال لي زاسونسور وديال الفلاحه الخدامي كاينين. هاهم الله يجازيكم بخير. او تدخلوا، واللي ما كيعرفش يوري، اللي كيعرف، اللي ما كيعرفش يوري. ها هو ها شوفوا ها بيرسونال دوميستيك ديال الديورادو، لي سالاريي اترونجي، كونساي، انفو. دخلوا هنايا. هاي شوفوا عافاكم عافاكم. ها هو فيشيي دي ميتيي. اللي كيعرف يوري، اللي ما كيعرفش الاخوان والاخوات الله يجازيكم به. بغيو الخير راسكم وعموا هذا الخير هذا. شو هادي لابانا باسبانيا دابا كنشوف هادشي ليكم. ها شوف كاين il y a des offres de travail كاينين. الاولى كيف ما قلت لكم انتربريز اسير اسانسوريس، لي زاسانسور مصاعد سنسور حنا كنقولوا له في طنجه. شركات اخرين. دخلوا هنايا وفتشوا. انا مره نبقى ندخل نشوف، ما كاين حتى مشكل. صافي الاخوان والاخوات. ما شفتوا الاخوان والاخوات، وانا كيعجبني نوثق صوره وصوتا باش ما يجي شي واحد يقول لك هذا كيكذب علينا، هذا غير كيخربق. كيف ما شفتوا راه التاريخ ديال اليوم 7 في الشهر، لو فوندغودي الجمعه اليوم. انا كنطلب منكم تسجلوا في لانابيك. التسجيل غيكون عن بعد. عليا انا كنقول لكم اللي كيعرف يوريني، اللي ما كيعرفش اللي كيعرف يوريني اللي ما كيعرفش. الله يجازيكم بخير. دابا مع المرض نتوما عارفين، ماشي اللي مسكين قاري هو يدي هاد الفرصات هادو، واللي ما قاريش يبقى اللور. حنا كاين بعض الناس ماشي كاملين، كاين بزاف د المغاربه كيقول غيدي لي بلاصتي. هذيك كلمه خاطئه. هذه كما قلت لكم انا ديك المره، تقدر يكون هذيك الفرصه من النصيب ديال اخر، واخر يكون السبب ديالو ديال باش يطلعك انتينا مع المده. هذه فكره خاطئه، وكاين كيعملوها بزاف. حتى هنا في اسبانيا كيعملوها. كتكون واقف معاه، كتكون شي مساعده ولا هذه ما كيقولها لكش، هو قاضي حاجه كيبغيوش الخير من بعطياتهم. الله يجازيكم بخير. اللي كيعرف يوري، اللي ما كيعرفش. واش دابا اللي عنده مثلا فلاحه ولا هذه الدراري واش ما كتعرفش والو، شكون غادي يزمع عن بعد؟ شكون؟ ومغاربه كنعرف مغاربه رجال. كنأكد على الشرط اللي قلت لكم، اللي ما كيعرف، اللي كيعرف يوري، اللي ما كيعرفش سجلوهم. غيكون التسجيل عن بعد، عملوا لهم السيفي بسكانير وكذا، وعاونوا بعطياتكم. في عوض هذيك ليسبان اللي عملت عملوا لا فرونس. انا قلت لكم هذا قرار اوروبي. اذا كاين شركات حاليا طالبين اليد العامله من المغرب. وكيف ما قلت لكم انا البارح، الناس اللي كتتابع الفيديو ديالي ومشكورين، بان هاد اللي عروض العمل غتكون بين دوله ودوله. عندك شي واحد يجي يكذب عليك ويقول لك راه الكونطرا عامله قدوه، راه كيكذب عليك. صافي الله يسر لكم الامور. كومبارتيو هاد الخبر على اكبر نطاق. الله يجازيكم بخير. لن يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. اللي تبغي واحد ديالك بغيه واحد اخر، ما تعرفش غدا شني مخبع. ومره دابا يجيو فرصات اخرين، كل واحد الرزيق ديالو غادي يجي في الوقت ديالو المناسب. كومبارتيو هاد الخبر على اكبر نطاق. كاين شركات دابيه حاليا في لانابيك طالبين اليد العامله من المغرب. الله يسر لكم الامور ديالكم. واللي عنده شي حاجه في النيه ديالو مزيانه الله يعطيها له، واللي عنده شي حاجه خايبه الله يبعد عليه وعلى العباد.
شكرا بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.